لكل اللي ما عملش كحك لسه، جايبه لكم وصفه كحك النهارده هديه مني ليكم، وهقول لكم ازاي الملبن يطلع مفرغ بالشكل ده في قلب الكحكايه وطري في نفس الوقت. هنضيف اضافتين عمر ما حد قال لكم عليهم، دي السر من اسراري النهارده. وكملوا معايا الفيديو، ويا رب يا رب كل اللي يحط لايك للفيديو ويصلي عند حبيبك محمد عليه افضل الصلاه والسلام. هنا هنعمل ميكس ما بين الزبده والسمنه. معايا 300 جرام من الزبده بدرجه حراره المطبخ، و300 جرام من السمنه بدرجه حراره المطبخ، تمام. عليهم 50 جرام من السكر البودر، ونقلب بقى لحد ما نخلي السمنه بالزبده بتاعتنا كريميه كده، ولونها هيفتح معانا زي ما احنا شايفين كده. نقطتين اسانس حليب، لو مش متوفرين عندك بلاشهم خالص عادي، مش هتفرق معاكي كتير، بس هو بيعزز الطعم ما دام مستخدمه سمنه بلدي وزبده نوعها حلو، فالطعم هيبقى معاكي حلو برضه، تمام. هنا 3 معالق من السمسم، معلقتين كبار من اللبن البودر، نص معلقه من بهارات الكحك او ريحه الكحك، ونص معلقه من البيكنج باودر، في حدود 5 أو 6 جرام، ما يزيدوش عن كده، تمام. ونبدأ بقى البس الدقيق بالسمنة زي ما احنا شايفين كده لحد ما نوصل، هوريكم القوام اللي هنوصل ليه. اهم حاجة ناخد براحتنا جدا في بس العجينة، عشان ده عامل من عوامل نجاح الكحك معاك، تمام. لازم العجينة بتاعتك توصل معاك للمرحلة دي اكنها عجينة بقت خلاص، بقت شبه المية في ايدك كده، طرية خالص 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 زي ما انت شايفة كده. نفضل نبص فيها كده لحد ما نوصل للمرحله دي، ممكن تريحي ايدك وترجعي تاني. هنا معايا نص كوبايه من الميه الفتره او ميه من الحنفيه عادي، تمام. احنا مش هنستخدم خميره زي ما احنا متعودين كل مره بنضيف خميره وبيكنج باودر. انا النهارده استخدمت بيكنج باودر بس. الدقيق خد معايا كوبايه الا ربع من الميه، انت متاح معاكي من نص كوبايه لكوبايه الا ربع للميه، يعني في حدود 150 ل 200 مللي من الميه، ما تزوديش اكتر من كده سوائل عشان ما ينشفش معاكي العجينه، تمام. بتعملي التيست بتاعك كده، بتجيبي عجينه وتعمليها بين ايديكي، وتبداي كده تشوفيها شققتش، وتجربي معاها المنقاش، طلعت والمنقاش ما نتش فيها، خلاص كده نعتمد العجينه بتاعتنا باذن الله، تمام. هنغطيها ونبدأ نشتغل فيها على طول. هجهز معايا الملبن زي ما انتم شايفين، الملبن بتاع بيقطم كده، يعني معنى كده ان ملبن نص سوا بيبقى حلو قوي ومش بيتحرق معانا في الفرن. هنا بقى ربع معلقة او رشة صغيرة من البيكنج باودر على نص كيلو ملبن، معلقة من النشا زي ما انتم شايفين كده، جايبتها في ايدي، وابدا اعجن بقى الملبن بتاعها يطلع معاكي حرير جوه ونافش كده في قلب الكحكايه وفرش في قلبها، والكحكايه عامله قبوه كده ومفرغه من جوه، والملبن مليها زي ما انت شفتها كده في اول الفيديو. هجيب بقى معلقه من السمنه البلدي وامسح ايدي كده وابدا اكور الملبن بتاعي. انا ما عجنتش الملبن كله بسمنه عشان برضو ما يغليش معانا في الفرن وينشف. ببدا اكور كده الملبنات تاخد طعم السمنه البلدي، تيجي تاكلي الكحكايه تحسي ان هي غرقانه سمنه بلدي كلها، تمام. وابدا بقى ايه اشكل، ما بنشكلش العجينه كلها مره واحده عشان احنا في الشتاء والعجينه هتنشف منك وهيبقى صعبه جدا في تشكيلها زي ما احنا شايفين كده. امال وهي لسه سخنه في ايديك هتبداي تشكلها بالمنقاش او باي رسمه او اي قالب عندك، مش هتنتش منك خالص. ليه؟ ان لسه العجينه معاكي سخنه ومسخناها ما بين ايديك. اما لو قطعت العجينه حشيتها ملبن وقطعتها كلها وتيجي بقى عشان تعمليها تبصميها هتنشف منك، تمام. اخلص بقى كل الكميه، هبدا بقى اشمل معاكم كذا شكل، كام شكل كده، اشكال بقى، شكل ورده، شكل ده. بنجيب بقى خله السنين كده ونعمل فتحه بسيطه كده، ونبدا بقى داير ما يدور بالمنقاش بتاعنا. طبعا المنقاش بحطه في دقيق بين مره ومره كده، ما اعمله في الدقيق عشان ما ينتش معايا العجينه ويبقى شكلها مش تمام، تمام كده. الشكل ده شكل جميل جدا بصراحه، خطيره. نعمل كذا شكل مع بعض، اوريك كذا شكل، والاخر هعمل بالبصامه. البصامه سهله بقى، ما بكون معاكي انت لوحدك في البيت وبتعملي الكحك، فالبصامه بتخلص معاكي الحوار ده كله في ساعتها. المنقاش بياخد وقت بس بيبقى في الشكل احلى المنقاش بصراحه يعني، بس هو عموما كله بيتغطى بالسكر. نعمل الاشكال كلها كده زي ما احنا شايفين، بس اهم حاجه بنغطس المنقاش بتاعنا في الدقيق. من بقى اللي لسه ما حطش لايك للفيديو يحط لايك بقى كده ويعمل متابعة عشان كل فيديو جديد ينزل او وصفة جديدة تظهر لكم على طول، تمام. هنا كل الاشكال بقى اللي احنا عملناها، طبعا هيخش على فرن ساخن مسبقا على درجة حرارة 200 لحد ما ياخد معانا لون من فوق ومن تحت ونطلعه، تمام.
طبعا السجار بتاعتنا مش مدهونه اي ماده دهنيه خالص، ومنشغلش الشوايه، اي نوع من العيد ما مشغلهاش الشوايه زي ما احنا عارفين. هنا بقى ببصم كده، طبعا عشان الصاج دي كان معاه صغير فعملته كله مره واحده وقمت مبصماه ما ينهضش ينشف معانا. هنا بقى بعد ما طلع معانا من الفرن بنسيبه يهدى كده على الصواني، عشان برضو الكحكايه لما تيجي تشيلها وهي سخنه من الصاج هتبصم في ايديك، تسيبيه يهدى على الصواني قبل ما تشيليه. بيتليه بقى بعد ما يبرد ما عادش يبصم في ايدك خالص. تمام، شايفين الكحكايه من تحت تسويتها جميله جدا، ولونها واخده لون حلو ومفتحه من تحت. تعرفي نجاح الكحكايه ان تلاقيها مفتحه كده من تحت، وتحسي انها بتشم هوا كده. شايفين احلى كحكه هتاكلوه بضمان وجميل جدا، احلى ميكس ما بين الزبده. شايفين حتى الكحكايه اللي خدت مني لون من تحت الملبناه ما نشفتش من السر اللي احنا عملناه بقى، معلقه النشا ورشه البيكنج باودر البسيطه دي بتخلي الملبناه معاكي ماليه الكحكايه وجميله جدا تحفه. ما فيش بقى تسلم ايدك يا مرمر بقى. والوصفه بقى النهارده تستاهل كم من 10، اكتب لي بقى في التعليقات وصلي على النبي كتير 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 في التعليقات عشان نكسب ثواب كده انا وانتم في الايام المفترجه دي وفي اخر ايام في رمضان. شايفين احلى كحكه هتاكلوه ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، كحكايه والملبنيه مفرغه كده وجميله جدا. واستودعكم الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.